اسمك؟ سوزان. أه؟ سوسن سوسن سوزان. سوسن سوسن. طب هيدا شو هاي؟ لا لا لا. لا. انا متفل وقالصة والحبايب عندي ينقص من اللسته واحد يجي فورا غيره لا يستاهل. حب وحنان ويا بيت في ناس علشان تقابل تحتاج قلبي. ينقص من اللسته واحد يجي فورا غيره لا يستاهل. انا ما يهمنيش في النباره، انا فخور بزوجتي سوزان اللي عملته ما عملوا حتى واحد. انا والله وقت عنقت راغب علامه ما نحكي لكش الشعور اللي حسيت كأنه عنقني انا، خاصة وقت باسها. ما عندكش فكرة الاحساس اللي جاني وشفت سوسو فرحانة، والله قلتش عليه يبوس فيا انا ولا يعنق فيا انا. تعرفوا شفت الفرحة في وجه سوسو وهي معنقة راغب، ان شاء الله ربي يفضله لها. ولا حتى التو وقت تعنقني ولا تبوسني تقول لي نشم عليك في ريحة راغب علامة. الحمد لله يا ربي، الحمد لله وصلت باساته ووصلت عنقاته، الحمد لله. وحسبي الله ونعم الوكيل في الناس اللي قاعدة تنبر على سوزان. ان شاء الله باش تحب تعنق زادة كاظم الساهر، تحب تعنق زادة وتبوس عمرو دياب، ان شاء الله باش نوصلها. وتحب زادة تعنق وتبوس وائل كفوري، اي وائل كفوري تموت عليهم والله تموت عليهم. ان شاء الله ربي يوفقني ونوصلها نجمع هذوما. انا نقول للنبارة اللي قاعدة تنبر على سوسو، محبسوا غزلوا، محبسوا غزلوا، انتم نساكم ما نجموش حتى يبوسوا الهادي التونسي ولا مقداد السيلي، اقعدوا محمسوا.